لا اله الا الله محمد رسول الله. السالفة الوقت صار متأخر. الو الو، صباح الخير اخت ناديه، شلونك؟ شو الوقت متاخر، شنو اليوم ماكو دوامات؟ وي ليش الحين الساعة كم؟ اي سكر يلا مشكور مشكور. انت شلون تسكرين ال alarm؟ انتي انتي تاخرت على البنات، يا حسرة قلبي. هذا اللي بقى بعد الحارس يقعدني عشان مدرسه بناتي. وي اقعدهم. مياسه، مي، يلا يما يلا، تاخرنا عن المدرسة، يلا قومي قومي حبيبتي منى، قومي مناتي، قومي قومي امي، يلا قومي قومي قومي، تاخرنا وايد عن المدرسة يما. يما انا تاخرت على الامتحان؟ لا ان شاء الله ما تاخرتي، بس قومي غسلي وجهك وفرشي اسنانك. ها يما عفي على الشيخه، يلا مو تنسين. يما ليش نايمة للحين؟ قومي، قاعدة اقول لك تاخرنا على المدرسة، قومي امي حبيبتي. ما ابي انام. مو الحين يما تردين من المدرسة وتنامين، ايش رايك مو احسن؟ تعالي امي انتي، تعالي تعالي، يلا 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 بسرعة بسرعة بسرعة، غسلي اسنانك بعد. ايش فيها ما دوامت اليوم هذه؟ يكون صاير فيها شيء. حاجيك ابو مريم؟ هلا. اللي بقسم الانشاءات ما داوم اليوم؟ لا والله اعتقد مو داوم. ما داوم ها؟ لا. والله خايف انه يكون متعرض لها هذا مرة ثانية. انت وقت الحين قاعدة تمشطين شعرك؟ يعني اروح المدرسة وشعري كشه يعني ولا شنو؟ بعدين مو ذنبي انك ما قعدتينا بالوقت. ما شاء الله عليك، واقفة على باب الشماته انتي. بعدين تعالي، ليش ما تحطين لك منبه؟ عشان اذا راحت علي نومه الا انتي تقعدينا. لا عاد، وانا قاعدكم بعد؟ هذه شغلتك انتي مو شغلتي انا. انتي امنا مو انا امكم. زين امشي قدامي، امشي يا النحيسه، امشي. شنو هذا؟ شوفي منو سوى كذي بسيارتنا؟ شو مسوي؟ وهي حسرة قلبي، منو مكسر سيارتنا كذي؟ يعني ما تعرفين منو؟ ايش تقصدين؟ اكيد ابوي. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة الا بالله. يا ربي شو اسوي الحين؟ اخت نادية، توكلين على الله؟ سعدون من اللي مكسر السيارة كذي؟ يا سيارة هاي ايش بيها هاي؟ شوفها. يا هاي شنو هاي؟ مكسور. هاي شنو هاي؟ هاي مسوي هيك؟ تسألني أنا، أنت الحارس مو أنا. تاخذ نادية ايش مدري أنا، كانوا شوية جهال يلعبون هنا، يمكن ذبوا لهم كرة لو شيء. أي جهال، حتى بنشر بالسيارة. اي والله هذا مبنشر. والله ما أدري ايش أقول لك. الله يعوض عليك. ما أدري ايش أقول لك. حسبي الله ونعم الوكيل. مصيبة هذه. حسبي الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. شو بسوي؟ استغفر الله. حسبي الله عليك.